Hello, today we will talk about the importance of the sunlight to living organisms. Sunlight is very necessary for all living organisms. ليه بقى هو very necessary for living organisms؟ دلوقتي احنا عندنا البلان depend on sunlight to make its own food، واتكلمنا عن ده الليسون اللي فات، وقلنا ان هو make its own food by photosynthesis process. طيب عندنا الانيمال برضو depend on ايه plant، والبكتيريا والفنجاي also depended on planet in their feeding. طيب يعني ايه اصلا photosynthesis process؟ الفوتوسينثيس بروسيس ده هو دلوقتي احنا عندنا البلانت متكون من ايه؟ من شوت سيستم وروت سيستم. احنا في الليسون اللي فات خدنا الجزء ده، والشوت سيستم ده عرفنا ان هو consists from leaves and a stem. طيب الفوتوسينثيس بروسيس بقى ده بيحصل في الشوت ولا بيحصل في الروت؟ الفوتوسينثيس بيحصل في الشوت سيستم especially take place in the green part في الليفز. طيب بيحصل برضو ازاي؟ دلوقتي عايزين نعرف how does the photosynthesis process occur. الليفز عندنا absorb the sunlight و absorb the carbon dioxide from air، وعندنا الروت بتعمل absorb للwater and mineral salts from soil. يعني احنا دلوقتي عندنا الليفز بتعمل absorb للsunlight و absorb للكربون دايوكسيد from air، والروت عندنا بتعمل absorb للwater and mineral salts from the soil. all previous substance react together to produce. بتعمل ايه بقى؟ بتعمل عندنا produce للفود بتاع البلانت. طب البلانت ده ايه الفود بتاعه؟ الفود بتاعه عبارة عن حاجة من الاتنين، لا ستارش لا شوجر، ستارش اور شوجر. يعني دلوقتي البلانت عندنا بيعمل its own food. طب ايه هو الفود بتاعه؟ هو لا ستارش لا شوجر. طيب البلانت بيعمل absorb للكربون دايوكسيد. طب هو produce ايه بقى؟ هنركز في الحتة دي. البلانت بيعمل absorb للكربون دايوكسيد but it produce the oxygen gas. يعني هو بيعمل absorb بيمتص الكربون دايوكسيد بس بيعمل produce بيطلع لنا oxygen ايه gas. يبقى دلوقتي عندنا factors very necessary to photosynthesis process. 3 factors. Number 1 sunlight, number 2 carbon dioxide from air, number 3 water and mineral salt from the soil. السبستنس دول react together to produce الفود بتاع البلانت. ايه الفود بتاعنا بتاع البلانت عندنا؟ الفود بتاع البلانت عندنا sugar or starch. طيب وبيعمل بروديوس لانه جاز للاكسجين جاز but it absorb ايه كربون دايوكسيد. طيب بعد كده عملوا classification للليفينج اورجانيزمز كلهم according to the way of their feeding. قسموهم ايه لثلاث حاجات. اول حاجه producer، نمبر 2 consumer، نمبر 3 decomposer. يعني ايه producer؟ البروديوسر دول living organism can make their own food زي البلانت كده. مش انا لسه قايله ان البلانت ده make its own food؟ عشان كده البلانت ده يعتبر ايه بروديوسر. البروديوسر دول living organisms can make their own food by themselves through photosynthesis process. واحنا لسه متكلمين ايه الفوتوسينثيس بروسيس. يبقى هما living organisms make their own food ايه through the photosynthesis process. الاكزامبلز عندنا اللي هو الجرين بلانت والجرين algae و some types of a bacteria. طيب بعد كده عندنا نمبر 2 الكونسيومر. الكونسيومر دول عبارة عن living organisms depend on producer directly or indirectly. ازاي بقى directly or indirectly؟ دلوقتي الكونسيومر دول لو مثلا عندنا مثلا تشيكن لقيت بلانت، مش دايركتلي كده هتروح تاكل البلانت ده، يبقى هي feeding on ايه producer. يبقى احنا دلوقتي عندنا consumer feeding on producer. اول لما بتلاقيه بتروح تعمل ايه تاكله على طول. زي الشيب برضو عندنا تاكل عندنا البلانت على طول، اول لما تلاقي بلانت تروح ايه رايحه واكلاه. وعندنا بقى consumer feed on consumer. ده بقى اللي هو indirectly. يعني ايه؟ يعني هو consumer اول لما بيلاقي consumer، الكونسيومر اللي هو لسه واكل البروديوسر ده بيروح ايه واكله. يعني عندنا دلوقتي consumer feeds on producer ان هو اول لما بيلاقي مثلا بيروح ياكله على طول، زي عندنا ايه تشيكن والشيب. وعندنا consumer feeds on consumer يعني
ده بيكون indirectly، يعني هو الكونسيومر بياكل بروديوسر، وبعد كده يجي كونسيومر يروح ايه واكله. تمام الجزء ده. بعد كده عندنا ديكومبوزر. ايه الديكومبوزر ده بقى؟ هما living organism get their food by decomposing the organic wastes، يعني بيحصلوا على الفود بتاعهم عن طريق decomposing، يعني تحليل الاورجانيك ويستس. يعني ايه؟ زي ايه الاورجانيك ويستس دول؟ عندنا 3 حاجات للاورجانيك ويستس: dead bodies، plant remains، or decayed food. decayed food اللي هو الاكل البويز يعني. يبقى نمبر 1 عندنا من الاورجانيك ويستس اللي هو dead bodies، نمبر 2 البلانت remains، نمبر 3 الديكيد فود. هما living organism get their food by decomposing، مش هما اسمهم decomposer، يبقى جاي من اسمها، بيحصلوا على الفود بتاعهم by decomposing زي organic wastes. ايه الاورجانيك ويستس دول؟ اللي هما dead bodies والبلانت remains والديكيد فود. طيب عندنا بعد كده بقى الامبورتانس بتاعت الديكومبوزر. الامبورتانس بتاعت الديكومبوزر دي help us to get rid of bodies of dead organisms، بتساعدنا ان احنا نتخلص من الديد بوديز، من bodies of dead organisms. ان احنا عندنا دلوقتي بنقدر ان احنا نتخلص من البوديز بتاعه الديد organisms، الحاجات اللي هم ايه ماتوا. دي increase the soil fertility، بتزود من